يجلس أبنائي لمشاهدة حلقة كاملة. أهلا بيكم مرة تانية، تحياتي لحضراتكم. بنكمل كلامنا النهاردة مع ضيفي العزيز دكتور أحمد عمارة، استشاري الصحة النفسية بالطاقة الحيوية، وكلام عن النجاح، إزاي أبقى بني آدم ناجح، إزاي أكتسب ثقافة وأخلاقيات النجاح، لأنها لها ثقافة ولها أخلاقيات. دكتور أحمد بنورني مرة تانية. أهلا بيك، دورك، ربنا يخليك يا رب. أشكرك دكتور. إحنا المرة اللي فاتت كنا وقفنا عند القيم اللي هي المفترض اني اتحلى بيها لو انا عايز انجح، وكنا بنتكلم على قيمة الامانة وقيمة الانضباط الشخصي. في ناس تقول لك وايه علاقة ان انا اكون منضبط شخصيا، وايه علاقة ان انا اكون امين بان انا اكون ناجح؟ طب ما في حرامية ناجحين كويس، وفي حرامية الحقيقة يعني رجال اعمال كبار، صح؟ صح، وعندهم فلوس ونفوذ وكده، عشان بس أيوة، ابقى حقيقية. كلام حقيقي فعلا، صح؟ صح. واحيانا بيمارسوا السياسة كمان. تمام. طيب هنا بقى هيرجعني للتعريف اللي قلته في الحلقة اللي فاتت، النجاح والفلاح. أنا بحكم شغلي في علم النفس قابلت مختلف أنواع الشخصيات في المجتمع، يعني من فضل الله قابلت رؤساء دول وقابلت أفقر ناس في العالم، وقعدت مع مليارديرات. في ناس ممكن يكون ملياردير، يعني في ناس من على موسوعة جينيز لأغنى أغنياء العالم، أعرف مثلا 2 3 منهم. في منهم اللي عايش سعيد مستمتع رايق بيدوق جنة الأرض ومع هذه المليارات. وفي ناس المليارات دي عليه نقمة وعنده لخبطة وستريس ومشاكل نفسية رهيبة، ده ما ينفعش اسميه ناجح. مع انه طبعا بس الناس بتبص له على انه ان هو ما هو ينفعش مفلح بقى، هو ناجح كأرقام. لا، والناجح كمان بالايمج، بالصورة الذهنية اللي مرسومه له قدام الناس. نفوذ وفلوس وصور وشهرة. ممكن انا مثلا من ضمن الحالات الغريبه اللي كانت بتجيلي زمان، ممكن واحده شغاله في الدعاره، يعني كان بيجي لي حالات كان عايزه اتوب مش عارفه، عايزه ابطل مش عارفه، بتبيع جسمها لكذا حد، فبتقول لي انا قدام الناس بضحك وشكلي جميل وجسمي جميل فالناس شايفيني سعيده، بس انا بمثل السعاده عشان اخد فلوس منهم. انا متدمره. ده قالت لي جمله يوميه كانت خطيره جدا. قالت لي انا لما برجع البيت باخد دش بالفينيك عشان احس ان نضفت معايا. فمش لازم يكون المظهر اللي ظاهر قدامك هو الحقيقي. وبالتالي النقطة المهمة هي ايه؟ ان انا الاول اشتغل على النفس في الداخل لما اعيش النعيم الداخلي والاستمتاع. الوفرة اللي هتيجي من بره هتزودهولي. صحيح. لكن طول ما انا من جوه مش ملتزم. وخليني كمان عشان ادي صورة اكثر دقة، لان انا بحب المصطلحات عشان ابني عليها الكلام اللي هقوله. اتفضل. النفس والجسد. حلو كده. الانسان مكون من نفس صحيح. وجسد مشحونين بروح. صحيح. يعني انا مش من انصار ان الروح من مكونات الانسان، لا. هي حاجه بتشحن وتسحب. صحيح. حلو كده. وبالتالي كل ما كنت بشحنها صح وبقرب صح بشحن، يلقي الروح من امره على من يشاء من عباده. اللي بيحصل ايه بقى؟ ان غذاء النفس القيم العليا، وغذاء الجسد الشهوات. خلاص كده. لما الإنسان يكون، عشان كده المهم من الآباء والأمهات يربوا أولادهم على القيم العليا مش على الشهوات الخارجية، اللبس والشكل والشعر والنجاح والأرقام والدرجات، دي كلها حاجات خارجية. والفلوس والمظاهر وما تملك من التكنولوجيا ووسائل متعة. فاللي بيحصل إيه بقى؟ هو كده بيكون بيربي ابنه على عدم الثقة وعلى الضياع، لأنه بيستمد ثقته من الأشياء الخارجية. والأشياء الخارجية واخدة قيمتها من الناس، فأنا كده سلمت نفسي للناس. وبالتالي لو حد قال لي أنت سلبي، أنا بتدمر وبفقد الثقة، لأني ربطت ثقتي بيهم. لما أنا أكون متربي على القيم، إن أنا ثقتي بإني بعمل الصح، ثقتي إن أنا بعمل حاجات راقية، فأنا عمر ما حد هيعرف يوقعها لي. فأنا بفضل في حالة ثقة دائمة، وبالتالي الجسد بيكون تابع، ثم بيصبح أقوى وأكثر تأثيرا وأكثر حماس وقوة. حلو كده؟ طيب النقطة المهمة إيه كمان؟ إن القيم بتدي متعة دائمة لا تنتهي. وأنا عايز أفرق بين القيم والأخلاق، هشرحها بعد شوية، لأن الناس كتير بتسمع كلمة القيم بتفكر إن هي الأخلاق. حلو كده؟ أنا لسه في القيم. القيم بتدي متع داخلية لا تنتهي. الشهوة بمجرد ما أعملها بستمتع ثم تنطفئ، وبعد كده ممكن يبقى فيه نفور. صحيح. تمام. صحيح. يعني لو قلت لحد هات لي احسن اكله انت بتحبها،
وكل يوم كلها 4 مرات في اليوم، خلاص هتيجي في يوم تتخنق منها، خلاص تقعد تقل لما تزهق لانها شهوه. لكن قيمه زي الانفاق والعطاء، الكرم، معايا، ان قلت لك النهارده في 1000 واحد فقير، هنعدي عليهم النهارده واحد واحد نديلهم فلوس، هتزهق؟ هتشبع؟ انت كل مره مستمتع اكتر. وكل ما تشوفه بيديها تستمتع اكتر. وكل ما تشوفه قد ايه فرحان باللي اديته له، ربنا يبارك فيك، هتفرح اكتر. دي قيم مهما تعملها مستحيل تقول شبعت. فالقيم بتدي متعه دائمه، وبالتالي قيمه زي النفع، طول ما انا حاسس اني بنفع الناس عمري ما هزهق، ده هي اللي بتشحنني اصلا. يعني انا بما اني محاضر وبطلع اتكلم في محاضرات كتير، زمان قبل ما افهم مفهوم القيم والشهوه كنت ببقى مركز اثناء المحاضره ان هم يقولوا واو ده كلامه متنظم، ده بيدي المحاضره صح، ده بيعرف اسلوبه كويس. فكنت بخلص المحاضره مرهق مهدود متكسر. حلو كده. وكنت دايما ابقى عايز اقعد، يعني بخلص حاجه واقوم قاعد بتلكك اني ابقى قاعد عشان اشرح حاجات على الكمبيوتر والكلام ده. لما بقيت مركز ان انا اثناء المحاضره انا عاوز افيدهم باحسن استفاده واوصل لهم المعلومه بايسر الطرق، دي قيمه، اليسر قيمه معايا، والنفع قيمه، والنفع قيمه. انفعه، اوصل له معلومه احيي نفسه تاني ويفهم معلومات تخلي حياته جنه، والاحياء قيمه. اشفيه من المشاكل اللي هو فيها، والشفاء قيمه معايا، ان انا امارس هذه فانا مركز قبل ما ادخل هذه المحاضره او الكورس ده للموضوع ده، لقيتني ممكن ابقى واقف 5 6 ساعات بتكلم، لا بتعب ولا ارهق، بل بخرج شاحن وعندي طاقه رهيبه اكسر بيها حاجه. ساعات ممكن ارجع بعد المحاضره لما اكون فعلا حسيت ان انا افدت الناس جدا من كتر الطاقه اللي جوايا، مش جاي لي نوم، انا نشيط. عمال اشتغل اكتر. فالقيم بتشحن، الشهوه بتفرغ الطاقه. طب ليه في النجاح يعني اختار الامانه والانضباط الشخصي؟ أيوة هشرحها عملي، بس هقول حته دلوقتي اتفضل. مهمة. انا اسفه انا اسفه. لا مش قصدي، حته برضو مهمه قوي. القيمه بتشحن طاقه لنفسك وجسدك، الشهوه بتفقد طاقه من نفسك وجسدك. مظبوط. حلو كده. طب لو انا عملت الشهوه بقيمه تشحنني، يعني ايه؟ الجنس مثلا، ودي شهوه من الشهوات. الاكل مثلا شهوه من الشهوات. لو انا رايح اكل عشان اشبع وعشان اجعان والاكل ده حلو، بقت شهوه صرف. صحيح. لكن لو رايح اكل وانا واعي ان ربنا امرني باني اكل من الطيبات، فانا هدفي ان جسمي ياخد حاجه قيمه مفيده، ساستمتع بالشهوه ومش هتفقدني طاقه، هتشحنني. فحتى اللي جربها معايا لما خد الكورسات بقى مهما ياكل مستحيل يحس انه مهدود. اللي اتهد معناه انه فرغ طاقه، فيبقى عايز ينام. لكن اللي بياكل شهوه مع قيمه بيحس انه بعد ما خلص خفيف ومنطلق ومش فارق. والحقيقه ان الاكل الصحي كان من ضمن القواعد السبعه اللي قالها الجسم الصحي. صحيح. فهنا القيمه، هنا المفاجاه اللي عايز اقولها ايه بقى؟ الشيطان يعدكم الفقر، والفقر مش متعلق بالفلوس بس. لا، والساده المستمعين ركزوا معايا كده، كل انسان سامعني دلوقتي وانا عارف وهتضحك لما تسمعني بقول كده، اول ما تبقى عندك طاقه ومتحمس يوم جاي لك الشيطان بافكار ذنوب تعملها تفرغ الطاقه وتقعد الطاقه كلها اتسحبت. لا زي ايه يا دكتور بقى؟ حاجات ذنوب بقى، يتفرج على لا يعني انا يكون عندي طاقه، لا انا عندي طاقه ايجابيه خلاص، تمام. وانا الحقيقه متشبعه بقيمه من القيم. كويس. وفجاه يعني ياتي هذا الوسواس. ايوه. هياخد مني ايه؟ اول حاجه لو انا بدا الشيطان يوسوس لي نجيب سيره حد واغتابه، هتحول من الرايق للمتنرفز والمخنوق. ده كذا وبيعمل كذا، شفت عمل كذا وكذا وبيعمل كذا، شوف نفسك قبلها وبعدها ايه اللي حصل. هتلاقي بعد ما خلصت مستحيل تكون بنفس الطاقه والحماس الاولاني. خلاص بقى وعايز تعمل اي حاجه، تولع سيجاره، تعمل اي حاجه تخلصك من الخلق اللي بقيت فيها. فرغ لك طاقه المتعه اللي كانت عندك، اللي كانت ممكن لو وجهتها الهدف بمنتهى القوه توصل بمنتهى الحماس والطاقه لهذا الهدف. ممكن انسان يبقى عنده طاقه، يعني بيفكروا بعض الشباب بيقول لي كده يا دكتور، اول ما تجيلي فكره ومتحمس وعايز اعملها، يقوم فجاه فتح الكمبيوتر ودخل على مواقع جنسيه مثلا، يقوم مفرغ كل الطاقه بتاعته. هو قاعد بقى كده بقى مكسل ومخنوق، ماليش مزاج اعمل اي حاجه، ولا ليا مزاج اذاكر بعد ما كنت ناوي ومركز وعايز اعمل خطه وجبت خلاص وكتبت معايا. فوسائل الشيطان في تفريغ الطاقه متعدده. المهم ان انا اكون منتبه، وكلها في ذنوب، كلها في حاجات ربنا نهي عنها. حلو كده. الامانه بقى، هقول لك مفاجاه، ان الصدق والاخلاص وان انا اكون مخلص في عملي معايا
ان انا اكون بتعامل مع الناس بصوره فيها حسنى وحسن. دي خلق مش قيم. هقول لك مفاجاه، ايه الفرق بين الاخلاق والقيم؟ لما انا هاكل حلو كده، الاخراج بتاع الاكل الصحي على جسدي بيكون ظهور نشاط وحيويه ونضاره وشباب اكتر. لو انا اكلت اكل سيء، الخروج بتاع هذا الاكل على جسمي شيخوخه مبكره، ستريس، لخبطه، مكسل، تعبان، مريض. لو انا بعمل القيم العليا خروجها اخلاق وحسنى وعفو، وبتعامل مع الناس برقي وصدق. صحيح. الصدق هو الظهور لقيمة الحرية. اللي بيكذب حاسس بخوف، مش حر. صحيح. وبالتالي ما ينفعش اعلم ابني يبقى صادق، مش هيتعلمها. انا ااكله حرية يبقى صادق اوتوماتيك. يعني الاباء والامهات اللي بيحققوا مع اولادهم، انت بتدربه انه يكذب اصلا، انت بتكلبشه، بتخنقه. مين عمل دي؟ لا انت. مين عملها؟ انت بتحقق معاه ليه؟ فانا كده بربيه يبقى كذاب، لاني ما اديتوش حريه، يبقى متكلبش. لكن لما اقول له تعالى يا حبيبي، انت كويس انك عملتها وانك عرفتني، بس دي ممكن تبقى غلط، والغلط ده هيضرك، عايز تعملها انت حر. لو عملتها هتضرك، عملت كذا هتفيدك، عايز تضر نفسك يلا، انت هتضر نفسك، انا ماليش دعوه. فهو بقى حر، هيكذب ليه؟ حلو كده، اوتوماتيك هيبقى صادق. عشان كده بره في الدول الغربيه، لان الحريه عندهم رقم واحد. صحيح. نادر الكذب عندهم، الكذب غريب، يستغرب. جريمه، الكذب جريمه. جريمه. رئيس يعني بيل كلينتون بسبب مزبوط. الكذب، مش بسبب اللي عمله مع مونيكا، بسبب الكذب حصل له مشكله. هددوه لو يعني كان مستقبله السياسي. لو كان انا اللي عملت كده عادي، عندهم اصلا مش مشكله تمام خالص اصلا. صحيح. ولكن لانه كذب، هي دي المشكله. معايا هنا يعني بره في امريكا تحديدا مثلا، قول انك انت اللي عملت دي، هتاخد اخف عقوبه لو انت اللي قلت. لكن لو كذبت يتحط نقطه في ملفك انك كذاب، هيتحقق معاك في كل حاجه. وتخيل حضرتك ان ده القاعده الربانيه، يعني هي دي القاعده الربانيه، يعني هل يكون كذا، هل يكون كذا، هل يكون كذا، ممكن، لكن هل يكون لا. كذاب لا. واللي يكذب يكتب عند الله كذابا. هي دي. وهشرحها كمان بطريقه علميه ازاي بتدمر حياه الناس بطريقه مبسطه. بس هقول حته مفاجاه كده. لما كنت رايح امريكا وصلت هناك، فالظابط سالني، قال لي عندك اي مأكولات في الشنطه؟ قلت له بصراحه قال لي اوكي، وما فتحش الشنطه. انا قلت له قال لي ايه؟ قلت له كذا وكذا وكذا. حلو كده؟ قال لي خلاص اوكي. كان في ناس ورانا، قال له في مأكولات في الشنطه؟ قال له لا. عداه، وبعد كده جايبين من كلب. الكلب راح على الشنطه بتاعته، لما لقى فيها اكل فتشوا له حتى الشراب بتاعه. طالما كذبت انسى بقى، انت هدمت الثقه اللي بيننا وبينك. كل حاجه. قعدوا يشوفوا كل حاجه عاملها، وكله قصه حياته وعامل ايه، ودخلوا على الكمبيوتر وشافوا جاي منين وجاي يعمل ايه ورايح يقابل مين وهات تليفوناتهم وجاي فيزتك ايه وطلعتها امتى. مشكله كبيره عشان كذب بس. مع ان الحاجات كانت معاه كان اكل بسيط، بس هو كذب. فتعالي بقى اقول بقى الكذب بيعمل ايه. أنا الآن تخصصي في الطاقة، والطاقة هي القوة الغير مرئية اللي بتؤثر في حياة الناس، وبالتالي بستخدمها ازاي تبقى حياتك سعيدة بصحة نفسية ومستمتع. لو قلت لك لما أسأل إنسان سؤال ويكذب، هو الآن بيقول نفس اللي جوه ولا عكس اللي جوه؟ لا، عكس اللي جوه. لأن أنا قلت عكس اللي جوه. مظبوط. إذا أنا كذبت. مظبوط. صح كده؟ صح. فكل ما هكذب كل ما هكذب عقلي هيتبرمج على ان اللي خارج بره عكس اللي جوه. يقوم كل ما افكر في هدف انا عايزه، يقوم اللي بره يبقى عكسه. وما يعرفش يعمل اللي هو عايزه. حتى وان كذبت كذبه طلعتني من مخرج ما، بس هتلاقي في الاخر دي انا لخبطت معاك. فيبدا اوتوماتيك اللي بيكذبوا كتير، فكر في حياتك كده، هتلاقي دايما كل الاحلام اللي نفسك فيها مش عارف تعملها، بيحصل لك عكسها بمعنى الكلمه، لانك اتعودت ان الطاقات بتاعتك عكس. طيب الحقيقه يعني انا هسال سؤال واستنى من حضرتك اجابته بعد اللينك اللي هنشوفه تاني. هي فكره الانضباط والامانه. لو انا مش متربي عليهم، لو انا مش موجود في الحياه بيهم، الحقيقه شكوى الناس في اللحظه اللي احنا عايشينها فيها دي هي غياب الامانه وغياب الانضباط. صح. طيب ازاي نخلي المجتمع يكتسبهم، مش بس عشان يبقى ناجح، لكن عشان يبقى انسان، عشان يبقى بشر، عشان يبقى حتى راقي، عشان يدخل بيت الربوبيه.
يعني ازاي اعمل ده؟ فالحقيقه هنشوف فيلم عن العادات واكتسابها وتغييرها، وبعد كده ارجع اكمل مع حضرتك فنشوف ازاي نعمل ده. هنشوف لينك مهم قوي عن العادات وتغييرها واكتسابها. خليكم معانا ونكمل بعد الفيلم. Over the years, a simple, powerful, proven methodology has been determined for new habit development. It is very much like a recipe for preparing a dish in the kitchen. You can use it to develop any habit that you desire. Over time, you'll find it easier and easier to develop the habits that you want to incorporate into your personality. Here are the 7 steps to developing a new habit. First, make a decision. Decide clearly that you are going to begin acting in a specific way 100% of the time whenever that behavior is required. For example, if you decide to arise early and exercise each morning, set your clock for a specific time, and when the alarm goes off, immediately get up, put on your exercise clothes, and begin your exercise session. Do this repeatedly until it becomes automatic. Second, never allow an exception to your new habit pattern during the formative stages. Don't make excuses or rationalizations. Don't let yourself off the hook. If you resolve to get up at 6 a.m. each morning, discipline yourself to get up at 6 a.m. every single morning until this habit becomes automatic. A third way to develop a habit is to tell others that you're going to begin practicing a particular behavior. It's amazing how much more disciplined and determined you will become when you know that others are watching you to see if you have the willpower to follow through on your resolution. Fourth, visualize yourself performing or behaving in a particular way in a particular situation. The more often you visualize and imagine yourself acting as if you already had the new habit, the more rapidly this new behavior will be accepted by your subconscious mind and be programmed in as a permanent part of your character and personality. The fifth way is to create an affirmation that you repeat over and over to yourself. This repetition of a command to your subconscious mind dramatically increases the speed at which you develop the new habit. For example, you can say something like, I get up and get going immediately at 6 a.m. each morning. Repeat these words the last thing before you fall asleep. In most cases, you will automatically wake up minutes before the alarm clock goes off, and soon you'll need no alarm clock at all. A sixth way to develop habits is to resolve to persist in the new behavior until it is so automatic and easy that you actually feel uncomfortable when you do not do what you've decided to do. And seventh, and perhaps most important, give yourself a reward of some kind for practicing the new behavior. Each time you reward yourself, you reaffirm and reinforce that behavior. Soon you begin to associate at an unconscious level the pleasure of the reward with the behavior. You set up your own force field of positive consequences that you unconsciously look forward to as a result of engaging in that behavior or habit that you've decided upon. Thank you for viewing this video on the 7 ways to develop a new habit. الطرق ال7 لتكوين عادة جديدة. تبدأ بقرار أنا مش هعمل كده أو أنا هعمل كده. أيوة. وتنتهي بمكافأة إن أنا خلاص يعني لو أنا كنت ملتزم في إن أنا اكتسبت عادة جديدة. خليني أقول لك إن العادات هي أكبر عدو للإنسان إن لم يحسن استخدامها، وأكبر مفيد للإنسان وصديق للإنسان إن أحسن استخدامها. يعني إحنا في علم النفس بنسميه مثلا الأوتو بايلوت، الطيار الآلي، كأنه جهاز كده في مكان ما في النفس بيسجل كل اللي بعمله النهاردة وبكرة وبعده وبعده. لما يلاقيني بعمله كتير يقول لي طب خلاص بقى أنا هريحك وهخليك تعمله لوحدك. فلو كان ده حاجة سلبية هتلاقيه فجأة بيقودني لوحده وأنا مش عارف أتصرف. عشان كده هدي مثال بسيط. لما الإنسان كان بادئ يتعلم المشي وهو صغير، كان أول ما يقف هيقع، صح؟ صحيح. هتلاقيه مركز على الكعبين من ورا عشان يحفظ توازنه، وعلى الأصابع من قدام وعمال يحفظ التوازن، والأوتو بايلوت عمال يسجل. جرب مرة والتانية والتالتة والرابعة لغاية ما بقى كل ده بيحصل أوتوماتيك عشان ما تشغلش نفسك بيه وركز في حاجات تانية. اوكي. اللي بنسميها كمان الكومفورت زون او دايره الارتياح.
ودي برضو معلومة غاية في الأهمية لو الناس فهموها. دايرة الارتياح انت مش بترتاح على الصح ولا على الغلط، انت بترتاح على اللي انت بتعمله كتير. بمعنى انا النهارده يعني كأن ربنا مخليني الحاجة اللي بعملها كتير تتحول لمريحة عشان يريحني. فلو انت بقيت بتعمل سهر كتير هيبقى هو اللي مريح، وهيبقى النوم بدري مش مريح. يعني هدي مثال كده، انا النهارده الاوتو بايلوت او الطيار الآلي ده بيسجل كل يوم، فالنهارده سجل نمت الساعة 3 بس كنت ساعتها مرهق، بس هو سجل نمت 3. تاني يوم نمت 3 الفجر يعني، تالت يوم، رابع يوم، خامس يوم، هتلاقي فجأة ما عادش فيه إرهاق وبقيت رايق، ولما تيجي عايز تنام لا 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 خليه قاعد شوية لأن بقت مريحة. هيبقى هو ده دايرة الارتياح. حلو كده؟ أول ما أجي أنوي أنام بدري هتقوم دايرة الارتياح تقاوم، ده من غير اللي متسجل عندي. فهقوم جاي نايم على السرير عمال اتقلب بقى واحس بالخنقه واحس بالضيق، لانها مش دايره ارتياحي. مش مشكله، خليك بس كده عشان ننقل دايره الارتياح من هنا لهنا هتاخد لها اسبوعين. زي الساعه البيولوجيه لما نتنقل من امريكا للقاهره او من دوله لدوله، ففي فرق توقيت ما بيننا وبين. فاللي بيحصل ايه بقى؟ ان انا النهارده لو نمت الساعه 9 مثلا ممكن اقعد لي 3 4 5 ساعات في السرير مش عارف انام. مش مشكله، مش هتدوم. بكره هيبقوا ساعتين بس، بعده هيبقوا ساعه، بعده نص ساعة، بعده ربع ساعة، لغاية ما يبقى ده المريح. أول ما يتسجل في دايرة الارتياح إن النوم بدري هو المريح، 9:30 هتلاقي نفسك عمال تعمل كده ومش قادر تقوم ونفسك تروح تنام، بقت مريحة، بقت اعتياد. تعالي أسقطها برضو على المذاكرة. طب انا الحقيقه لان مضطره اخرج فاصل من زمايلي بيقولوا لي هرجع للاسقاط الثاني، ولكن بعد الفاصل، لان فكره ان انا اكتسب عادات، لان زي ما كنا بنتكلم في الحلقه اللي فاتت في اول الحلقه دي ان فكره ان النجاح له ثقافه وله اخلاقيات. عايزين نكتسبها. خطوات لو عملتها اوصل اللي عايزه. وازاي نكتسبها وازاي اتخلص من عادات انا الحقيقه هتعيقني عن تحقيق اهدافي. هنكمل بعد الفاصل حوار الحقيقه في اعتقادي البسيط ان هو مهم لكل واحد فينا بيدور ازاي يكتسب عادة مهمة ويتخلص من عادة سيئة. تحياتي لحضراتكم. اهلا بحضراتكم مرة تانية بعد الفاصل. قبل الفاصل كنا بنتكلم على فكرة ازاي العادة اكتسبها وازاي العادة السيئة اتخلص منها، وكان دكتور احمد عمارة ضيفنا الكريم بيتكلم على ازاي العادة يعني او الارتياح او دائرة الارتياح مش شرط انها تكون حاجة صح او غلط، لكن اللي انت اتعودت تعمله فقرر انك انت محتاج تغير عاداتك. دكتور اتفضل، كنت تقولي ان انا هاسقط على المذاكرة. الطالب لانه مش فاهم موضوع دائرة الارتياح دي، فاول ما الدراسة بتبدأ بيبقى قاعد بيلعب ومعود مخه على عدم الحفظ وعلى عدم التركيز، وبالتالي معود نفسه على التشتيت. يعني ايه تشتيت؟ انا بتفرج على التلفزيون بسرعه قمت حتى ما كملتش اللي بشوفه ابص على الموبايل او اكلم حد، اروح اكل، اروح اشرب، فده اللي عمال يتسجل كل يوم. يوم بقى دايره ارتياحي هي التشتيت وعدم التركيز وعدم ادخال المعلومات. وافضل قاعد كده شهرين 3 مثلا، فانا عمال اسجل في دايره الارتياح ان هي دي راحتي. يوم اللي يحصل يوم اللي يحصل اول ما يبدا يذاكر مخه يقول له انت ايه يا عم هتشتغلني ولا ايه؟ انت مش مريحني بقالك 3 شهور. يقعد على الكتاب يقوم جسمه يبدا ينفر، انا مش ده اللي متعود عليه. عاوز يرجعه للارتياح بتاعه، فيبدا يشتته. فيقوم الطالب مستغرب يقول لك انا مش مركز. يا عم اقعد بس جرب كده اسبوعين عشان تدربه على كده. لو انت قعدت اسبوعين كاملين انا قاعد ماسك الكتاب مش هقوم الا لما اخلص الصفحه ولا الجزء ولا الفصل، وقعدت كده اسبوعين، هتبقى دي دايره ارتياحك. هتفاجأ بعد اسبوعين انك لو انت قاعد حاجه عايز تعملها انت بتتضايق ومرتاح انك تقعد. بس اعمل كده اسبوعين، وبالتالي ما تجيش تذاكر قبل الامتحان باسبوعين 3. هتقعد تدرب دايره الارتياح وانت اصلا تعبان ومتضايق. ابدا من بدري. صحيح. عشان طب انا تتحول هنا في النموذج ده هسأل حضرتك سؤال لان انا كنت عايزه افهمه. في ناس بتبقى الحقيقه مثلا في سنين النقل واخده راحتها وما بتذاكرش والمهم انها تنجح وخلاص، لكن فجأة لما مثلا يتحطوا في شهادة زي الثانوية العامة أو التخرج يعني آخر سنة في الجامعة، فجأة تلاقيه عنده القدرة
ان هو يرتبط بالكتاب ويرتبط بتنظيم وقته ويقول لك لا انا قررت ان انا اعمل كده. قرار النجاح او قرار الالتزام ده قرار سهل؟ قرار سهل جدا زي اي قرار لما يتم اخذه بخطوات مريحة، مش بخطوات بتخنق. خطوة خطوة. يعني مش ربنا بيقول لنا كده بسم الله الرحمن الرحيم ولا تتبعوا خطوات الشيطان؟ الشيطان بيستخدم معانا منهج علم النفس في جعلك تعمل حاجات عمرك ما كنت تتخيل انك تعملها. يعني المشاهدين دلوقتي وانا كمان نفسي كلنا بنذنب في ذنوب دلوقتي ممكن اكون بعملها لا يمكن اتخيل زمان انا كنت اعملها، لان جت تدريجي. خطوه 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 خطوه. معقول انا ممكن اعمل كده؟ ايه اللي وصلت له ده؟ لانها جت خطوه خطوه خطوه. فهو في الاول خدك معاك تدريجي وعقلك اتعود على دي، خش على ادخل على اللي بعدها، على دي ادخل على اللي بعدها، على دي خلاص بقت عادي. وعشان كده كمان ربنا الحقيقه في تحريم الخمر لم يحرمها مش مرة واحدة، تدريجي. حتى بتتعامل مع المخدرات، لو حتى سحبها مرة واحدة ممكن يموت. تدريجي معايا. حتى ربنا قالها في القرآن ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا. يعني تيجي خطوة خطوة، ما تستعجلش. في الحديث النبوي إن المنبت لا أرضا قطع ولا ظهرا أبقى. صحيح. يعني منبت مستعجل وبيجري وعلى الحصان وعمال يجري، ممكن الحصان يفلس منه ويموت، فلا هو قطع الارض ولا خلى الظهر ده يبقى عايش. صحيح. معايا. صحيح. فاللي انا اقصده هاخدها تدريجي وببساطه خطوه خطوه، هوصل اسرع بكتير طول ما انا رايق، اسرع 1000 مره من اللي عمال يجري ويلهف ومستعجل، يعني بياخدها خطوات سريعه. فانا لما انوي ان انا زي بالظبط الشباب اللي بيجي رمضان، انا من اول يوم كل حاجه ما كانش بيعملها هم 4-5 ايام وتلاقي نفسك كسلت وقمت واقع. طب ما بتيجي من قبل رمضان يا راجل بشهر، خدها خطوه خطوه توصل لرمضان تبقى كامل. معايا. عشان تيجي تدريجي. يعني حتى يمكن نصيحه للشباب كده، قلت لهم يعني ساعات بيجي لي شباب يقول لي انا سالت ناس كتير جدا وانا ما بصليش، مش عارف احافظ على الصلاه، اعمل ايه؟ هقول له بص انت كده كده ما بتصليش، صح؟ قال لي صح. قلت له جربت كذا مره تصلي وما عرفتش؟ قال لي تسمع كلامي بقى، انت قول الاسبوع الجاي كله هصلي صلاه واحده بس حافظ عليها. نقي الصلاه المريحه بالنسبه لك، فجر ظهر عصر مغرب مريحه ما فيش اي معيقات ليها، وعود عقلك عليها اسبوع بس. انت اصلا ما كنتش بتصلي، خلاص كده انت عند ربنا بدات. الاسبوع الثاني قوم مدخل الصلاه الثانيه، الاسبوع الثالث دخل الصلاه الثالثه، ولو ينفع تعملهم كلهم قول لا انا همشي على واحده بس. 5 اسابيع هتلاقي نفسك محافظ على الصلاه بمنتهى الروقان. اللي جرب كده بعد شهر بالظبط يا الله الحمد لله الموضوع سهل جدا، هو العقل كده. خدها خطوه خطوه. معايا. انت الاول اتقدمت لك غلط، لان الطفل المفروض خدها معاه كده، تعالى يا حبيبي اخليه يصلي صلاه واحده، يتعود عليها مره لغايه ما يتعود تدريجي. لكن اهالينا ما عملوش كده، نعملها بعد كده بقى. معايا. فلو انا فهمت بقى ان الدنيا تدريجي، انا عايز اعود عقلي انه يقرا ويركز. اعمل ايه؟ مفاجاه هتعجب الشباب. شوف انت بتحب تقرا ايه؟ ان شاء الله مجله، ان شاء الله قصه عن حد فنان بتحبه، وقوم قاعد نص ساعه اقراها. عود عقلك انك بتقعد مركز نص ساعه بتقرا 3 4 5 ايام، واسحب الجزء بتاع القصه ودخل جزء من الماده اللي عايز تقراها. معايا. تك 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 خلاص انت عملتها باستمتاع وبراحه، بقى عقلك متعود يقرا وبيدخل معلومات ومركز. اوكي. فهمت اقصد ايه؟ انت اصلا عندك تركيز، بس للاسف اللي بيقول انا مش مركز هو بيكون مركز، هو بيتفرج على فيلم اكتر 1000 مره من اللي مركز ومذاكره. هو بيعرف يركز اصلا. يعني تيجي ام تقول لي ايه؟ ابني ما بيعرفش يركز. اقول لها ما فيش حاجه اسمها حد ما بيعرفش يركز. صحيح. في حاجه اسمها بيركز على اللي انت مش عايزاه، ومش عاوز يركز على اللي انا عايزه، لاني بقدمه له في شكل جاف مش في شكل جميل. صحيح. يقول لي يقعد قدام الكرتون مش عارف، بنكلمه ما بيردش. اقول له شفت التركيز؟ ما هو مركز اهو، لان الكرتون متقدم في شكل مبالغ فيه من الابهار والسرعه والموسيقى والالوان. معايا. وبالتالي دلوقتي المناهج والمدارس العالميه بدات تعمل مناهج على الايباد للطلاب ازاي يذاكر تفاعلي بشكل حاجات تفاعلي عشان بيحبها وبيذاكر. صحيح. مظبوط. وبالتالي دور عليها وابحث، نزل ابلكيشن على الانترنت هتلاقي حاجات كتير. المهم اقدمها في شكل جميل وفي شكل حلو تدريجي. ازاي بقى انتقل من عاده سلبيه الى عاده ايجابيه؟ اول قاعده يمكن بحب اقولها للناس، اوعى تحاول تغير عاده سلبيه. لان كل اللي بيحاول يغير عاده سلبيه ابقى قابلني لو نجحت الا قليلا. لانك انت اللي بتشوفني عايز تغيرها من زمان، وانت مش عارف تغيرها عشان عايز تغيرها. طب وما انا اعمل ايه؟ هقولها لك ببساطه كده، النور لو طفى ينفع اغير الضلمه؟
انا عايز اشيل الضلمه، لا. مش هتعرف تعمل حاجه، هتلاقي نفسك مش عارف تتصرف. لكن دخل العكس يختفي الضد على طول. وبالتالي هات ورقه او قلم واكتب العاده السلبيه اللي عندك وسيبها. شوف بقى العاده الضد بتاعتها ايه اللي لو انت بدات تعملها دي هتختفي. خلاص كده، وقوم كاتب العاده الضد. انا النهارده مثلا ما بركزش، ما بقعدش على الكتاب نص ساعه كامله. خلاص، يبقى انا عايز اكتسب عاده اني قاعد مركز على الكتاب نص ساعه، ده اللي هركز عليه. وهبدا اخدها خطوه خطوه. النهارده خليها 5 دقائق، او مش النهارده، حتى ممكن في اليوم اقسمها لكذا حاجه. الظهر اخليها 5 دقائق، العصر اخليها 10 دقائق، المغرب اخليها تلت ساعه. هتيجي على العشاء بقت نص ساعه وانت قاعد عليهم. تاني يوم خدها نص ساعه نص ساعه نص ساعه بقت الصلوات. تالت يوم كذا، خليها ساعه. بس يستحسن، لان دي مهمه قوي في التركيز، ان عشان اقدر استفيد من اكبر قدر مهم من التركيز لو جبناها على المذاكره، ان انا ما يعديش نص ساعه. خلي نص ساعه و5 دقائق راحه. والراحه تبقى راحه. فكر في اللي انت بتستمتع تعمله. هو هتتدرب على كده. هي دي دكتور جزئيه مهمه انا كنت عايز اسال حضرتك فيها، هي اني اصدق ان انا قادر على امتلاك القيمه الايجابيه او العاده الايجابيه. انا قادر على ان انا اكون متصف بهذه الصفه، انا قادر على اني اصدق. خليني اقول لك حاجه مفاجاه وغريبه شويه. اتفضل. هو انت يعني ما تزعلش مني، انت تضحك لما تقول انا عايز اصدق اني اكتسب عاده. طب ما انت اصلا مكتسب عاده سلبيه اهو. ما انت اكتسبتها اصلا اهو. امال ليه طول الوقت الناس تقول لك أيوة. مش هيحصل، مش هيتغير؟ هقول لك المفاجاه ايه. ان انت حطيت في عقلك اسم صعب على العاده الايجابيه. انت لو قلت لك كذا صعبه والله، هي دي اللي وقعتك. انت ما قلتش على العاده السلبيه صعبه. طب خليني اقول لحضرتك على مثل عملي وتقول لي ان احنا نعمله ازاي. الشباب قاعد على القهاوي طول النهار والليل يشتكي البطاله ومستني البطاله، يعني وفي فرص بتجيله لكن يقول لك لا لا لا. هقطعك بنكته كده. مستني الظهر يلعب. ممكن. اللي هو يعني طول الوقت كده. اللي هو ايه يعني، انا جاي له شغله ب 1200 جنيه، لا انا ما درستش في جامعه مش عارف بكام واهلي صرفوا عليا كام عشان اخد 1200 جنيه. أيوة. انا ما اشتغلتش وطلع عيني في مذاكره قد كذا علشان اروح اشتغل في وظيفه زي دي. لا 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 دي مش مستقره، لا لا ده ما فيهاش تعاقد، لا لا ده ما فيهاش تعيين. اقول له يقوم اشتغل ازاي؟ اقول له قوم انجح ازاي؟ اقول له أيوة. قوم اتحرك ازاي؟ خليني اقول لكم، انا على فكره انا بجهز يمكن لبرنامج كده عايز اعمله عن الخطوات اللي بيعملها الشيطان نفسيا لتدمير حياه الناس. من اهم الحاجات النفسيه دي منهج في علم النفس اسمه البرفكشنست. الانسان اللي هو بنسميه الكمالي. معايا الشخص اللي كل حاجه بيعملها بيرفكت، اللي هي بالعاميه كده يا كله يا بلاش. حلو كده. واللي هو عكس السنه الكونيه، ان كل حد بيجي متدرج. صحيح. وبالتالي الشاب اللي قاعد ده هو عايز ياخد مرتب 10000 جنيه مثلا. فهو مفكر انه اول ما يقدم هياخد 10000 جنيه، وده مستحيل يحصل. عمرك شفتي واحد عاوز يخلف، انا عايز اخلف يا عم اتجوز؟ اقول لا اتجوز ايه، انا عايز اخلف. يا عم اتجوز وتحمل وتربي، لا لا انا عايز اخلف. لا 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 انا بذاكر وعمال اتخرج واعلم نفسي عشان اتجوز ويمشي بالتدريج. لا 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 فانت ماشي عكس السنه الكونيه اصلا. معايا ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم اطوارا. فاللي بيحصل برضو حاجه تانية خطيره جدا ويمكن تبقى صادمه شويه، ان الناس اللي بيدعوا ربنا يرزقهم للاسف الشديد، وانا بعتبرها قله ادب مع الله، انه متخيل ان هو قاعد كده ربنا هيجي له يقول له اتفضل. فانا بقول له دايما انت متخيل ان ربنا استغفر العظيم يا رب يعني هينزل بنفسه يديها لك؟ حط الكوبايه كده قدامك، هيحدف لك صورة واعمل الفلوس. قيام الليل للصبح انك تشرب. يلا يا رب اسقيني، يا رب يا رب انا عطشان يا رب اسقيني. قول كل القران اللي انت حافظه، وقول كل انواع الادعيه. والله لو ما عملت كده وشربت ما هتشرب. والله لو ما عملت كده وعملت كده وشربت ما هتشرب، او كنت عشان ما شربت. حلو كده. فاللي انا اقصده ايه، ان الشباب مش مدرك ان المال بياتي بحسب القيمه اللي انت بتخرجها. وبالتالي وانت بتتدرب في الحياه القيمه اللي بتطلعها لسه بسيطه، فهتاخد قصادها مبلغ بسيط. لما تبدا تدرك فتخلي القيمه اللي بتطلعها اعلى، هتلاقي المبلغ زاد. القيمه بقت اعلى، المبلغ زاد. ليه ممكن انسان ياخد مرتب
بسيط في حاجه بيعملها وغيره بيعمل نفس الحاجه بس بياخد مرتب اعلى، لانه بيطلعها بصوره اجمد درجة واحسن، الإجادة. وممكن يكون لوحده بيوفر على شركه 2 3 تانيين. صحيح، الإجادة. بياخد مجموع شغلهم ويترقى اسرع. يعني دلوقتي الشركات بترقي اللي بييسر ويسرع في النتائج واتقان. معايا الشركات الكبيره اللي بتنجح بقوه بتبص على اكتر حد بياخد المهمه ويعملها باسهل طريقه، ده بيترقى بسرعه. مش حد قاعد بيكلكعها، طب ايه؟ طب اعمل ايه؟ ولا شغل الموظفين بقى اصله ما قاليش، اصلك ما كلمتنيش، وطالما أصلها ما مش كلمتنيش شغلتي. نايم، اصلا مش شغلتي، مش بتاعتي. ده هيبقى خلاص عند الأستاذ فلان. ده ايوه، دي تمشيه حال يعني. وبالمناسبه وده بيعرقل رزقه بمعنى الكلمه، ان رزقه هو كمان تلاقيه متعطل كده على حاجات تانية. يبقى انا لما اكون مركز بقى ان انا كشاب دلوقتي يمكن في قصة جاية من الموروث الغربي وقصة من الموروث الديني بتاعنا الإيجابي، لأن في موروث سلبي وإيجابي. طبعا. فهقول الاثنين عشان توضح الصورة أكتر. في الغرب بيقولوا واحد كان قسيس، وكان في مدينة أو في بلد وبدأ السيول تيجي عليها والبحر عالي معايا فهيغرق المدينة. فقعدوا بسرعة وسائل الإنقاذ وقوى الإنقاذ، قوات الإنقاذ يعني، بالعربيات بسرعة أي حد في البيوت فلقوه. اركب يا أبونا معانا. قال لهم لأ، أنا بدعي ربنا هينقذني. يا أبونا اركب معانا. لأ، ربنا هينقذني. فسابوه. فالميه قعدت تعلى تعلى تعلى، بقت 2 3 متر، فمعديين ملانشات بقى ومراكب بسرعه، لو لسه في حد في البيوت فلاقوه. يا ابونا اركب معانا. قال لهم لا، انا بدعي ربنا هينقذني. يا ابونا اركب معانا الله يهديك. لا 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 لا، ايه المراكب دي؟ ربنا هينقذني، ممكن تغرقوا ولا حاجه. تمام. الميه قعدت تعلى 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 تعلى، فطلع فوق البيت، فبيعدوا بهليكوبتر لعل وعسى يبقى لسه في حد تاني، فشافوه بينزلوا حبل، اركب معانا. قال لهم لا لا لا، ربنا هينقذني. الميه قعدت تعلى تعلى فغرقت البيوت كلها، فهو مات. تمام كده. فبيقال في القصة الأمريكية دي إن يوم القيامة ربنا بيقول له أنت القسيس بيعاتب ربنا، قال يعني، فبيقول له يا رب أنا دعيتك كذا مرة وما أنقذتنيش. فربنا بيقول له بعت لك سيارة وبعت لك مركب وبعت لك طيارة وما ما أخدتش بيهم، أنت كنت مستني أنا أنزل بنفسي أنقذك ولا إيه بالظبط؟ معايا؟ في ناس فاهمة كده. الأسباب، الأخذ بالأسباب. ايوه. تعالي بقى نحط القصه اللي جايه من موروثنا الديني الاسلامي. ده الموروث المسيحي. الموروث الاسلامي قصه بتقول ان في حد قال انا هثبت لكم، مش فاكر اسمه ايه، انا هثبت لكم ان ربنا ممكن يرزقني من غير ما اسعى. وقام داخل جوه المسجد وقام عامل خيمه وقام قاعد جواها، ولا معاه اكل ولا معاه اي حاجه خالص. يا رب ارزقني يا رب ارزقني، وقاعد يصلي ويدعي ويعمل كل ما يجيب الدعاء، ويتخير الاوقات ويتخير كل الازمنه، وبيعمل كل حاجه عشان الدعاء يستجاب. الظهر عدى وما جاش اكل، العصر عدى وما جاش اكل، المغرب دخل احد الناس الصالحين قعد يوزع اكل على الناس في المسجد وما راحلوش. فصاحبنا قاعد جوه وبس، الله قربت، قاعد يدعي اكتر ويدعي هيجي لي لغايه عندي مش هروح، ويدعي اكتر. المغرب العشاء جت ومفيش حاجه. الفجر اللي بعد اليوم التاني جه، صاحبنا كان هيموت من الجوع بقى مش قادر، ويدعي اكتر مفيش حاجه. الظهر جه، قام واحد داخل بيوزع اكل على الناس، فصاحبنا خلاص هيموت، فقام قايل فالراجل انتبه انه موجود في الخيمه، قام رايح مديله اكل. قام خارج يقول للناس ايه، هو انت لازم تسعى ان شاء الله بس اسعى، اعمل اي حاجه. اعمل اي حاجه. ايوه. وبالتالي انا مستحيل البيل جيتس مثلا اللي بقى ملياردير وضارب المثل للثروه في العالم بدأ من الصفر. صحيح. ما لو كان قال على اول مرتب هياخده ايه الرقم ده، مش ده مستوايا، ده ايجو، ده كبر. صحيح. معايا. وبالتالي لن يستحق انها هي فتله هتكر بعد كده، بس ابدأ بس. لو انت بتبص لها، ما هو يمكن بقول للناس دايما ما ترسمش لربنا الطريق. لو انت بتقول لا انا هاخد مرتب ده وهفضل عايش طول حياتي، مين قال لك كده؟ انت قول يا رب دي خطوه واللي جاي هيبقى اضعاف، انا هاخد بيها. وخدي مفاجاه بقى، مش ربنا قال لئن شكرتم لا ازيدنكم؟ يلا خدها ب 500 جنيه ب 1000 جنيه ايا كان الرقم، واشكر ربنا عليها وشوف اللي هيحصل. وخدها بنيه ان يا رب انا على الاقل انا كنت ما عنديش دخل بقى عندي دخل، مش دي خطوه هشكر ربنا عليها، الخطوه الجايه هركز ازاي ازود الدخل بتاعي وازاي اعمل حاجات فيها نافعه اكتر واركز على القيم، هتلاقي قيمتي بقت اعلى واعلى واعلى. عظيم. خليني كمان اقول مفاجاه كمان للشباب، يعني يا رب تفيدهم يا رب. هي خدعه صادمه شويه. ان اليوم 24 ساعه.
ودي من اكبر الخدع اللي انا بعتبرها بتدمر الناس. هو مين قال كده؟ عمرك شفت ربنا في اي ايه وحديث هملنا اليوم 24 ساعه؟ اختراع الساعات ده مشكله. معايا؟ ليه بقول الجمله دي؟ هدي مثال يوضح الصوره. اتفضل. نفترض ان انا دلوقتي مترجم وعايز اترجم كتاب من الروسيه للعربيه مثلا، بس انا قدرتي على الترجمه 10 صفحات في اليوم، دي اقصى قدره ليا في اليوم، والكتاب 1000 صفحه. يبقى انا عشان اترجم ال1000 صفحه على 10 في اليوم محتاج 100 يوم، صح كده؟ طيب، والصفحه بتترجم في الغالب بجنيه في اليوم مثلا، يبقى انا الكتاب 1000 صفحه هاخد منه 1000 جنيه بس على 100 يوم. حلو كده؟ لو انا بعتبر اليوم 24 ساعه يبقى انا عمر ما هيجي في دماغي ان انا اقدر اخلصه قبل 100 يوم، او ان انا هيجي لي افكار بقى تسهرني عشان صفحتين فهاجي على صحتي واجي كذا، وبرضه مش هخلص قبل 90 يوم 80 يوم. صح؟ لكن لو انا شلت فكره ان اليوم 24 ساعه من دماغي وقلت ربنا سبحانه وتعالى قادر على كل شيء، انا باحسان تدبر الوقت استطيع ان اخلي اليوم بتاعي 100 يوم. ازاي؟ فكره بسيطه جدا، هعمل سيرش على 100 شاب مترجمين زيي للغه الفرنساويه الروسيه. صحيح. وهجيب ال1000 واحد ونشتغل على الكتاب. واقول لك مفاجاه بقى، وهدي لكل واحد 2 جنيه مش جنيه، واقول لصاحب الكتاب انا هخلصه لك في يوم بس الصفحه ب 10 جنيه. هيوافق ولا مش هيوافق؟ هيوافق. هيوافق. خدي المفاجاه بقى، احسنت التفكير، خلاص انا مش هترجم اصلا، ده انا عملت اداره. جبت 100 شخص، كل شخص بيترجم صفحه خد 2 جنيه ازيد من السعر بره، وانا طلعت بصافي ربح 8000 جنيه في يوم. هو ده اللي بيحسن تدبير الموارد، والعقل ده اللي ربنا ميزنا بيه على الحيوانات. دكتور أحمد، الوقت خلص مرة تانية، لكن أنا بشكر حضرتك على كل ما قيل في الحلقتين، سواء الحلقة النهاردة أو الحلقة اللي فاتت، لأنهم الحقيقة بالنسبة لي مجرد طريق بنرسم بيه خطوات لكل واحد قادر على أنه يبدع فيهم، يعني طرق تانية كمان، بس هو يحاول ويقدر. أنا بشكر وجود حضرتك معنا دكتور أحمد عمارة، استشاري الصحة النفسية بالطاقة الحيوية، شرفتنا. أنا بشكر حضراتكم، وعايزة أقول جملة واحدة بس: انت قادر على انك تعمل حاجة، انت قادر على انك تبدع حاجة، انت قادر على انك تتميز في حاجة، فقط ابدأ، بس حاول، بس ما تحطش كل المبررات اللي كل الناس بتقولها، الوقت، الظروف، الزمن، الناس ضدي، المجتمع، الحكومة، الشوارع، الزبالة، كل ده كلام فارغ. ابدأ وارمي المبررات دي كلها ورا ظهرك، لانك قادر على صناعة النجاح. تقدر تعمل حاجة وتقدر تبقى حاجة، وحاجة عظيمة كمان. تحياتي لحضراتكم واشوفكم دايما على خير. تحياتي.